عمي الراشي double tête خطف لنا قراده يدنا، مسكين طلقوا بالحمل. خاطر رانا مريحين انا وامين شيطان وقراده، وكان معنا فتح قاماطه. نسيت ما عرفتكمش فتح قاماطه و jamais حكيت لكم عليه. علاه يعيطوا له قاماطه؟ parce que هذا فتح يخدم manœuvre، وخطره حكمته كرشو ما لقاش وين يديرها، كان ال chantier والغاشي. واش دار؟ دارها في القاماطه، قاماطه اللي عمرو فيها ال ciment. حبيبنا عملو حيبوسه، وغاكو تعرفوا العرب اذا حكموا عليك اتو محشيت لك. حكاية عندها 8 سنين الى يومنا هذا مازالوا يعيطوا له قاماطه. المهم كنا في زمان الشتاء مريحين حابين ناكلو تشينا، وجنان تاع تشينا هذاك ماشي بعيد علينا غير قدامنا برك كنا مريحين. امين الشيطان قال لنا واش رايكم نروحوا نقلعوا تشينا في جنان تاع الرشيد double tête. هذا عمي الرشيد double tête راس وراس خرجوا من الفوق، زوج ريصان في راس واحد، وكان ضربوا برصاصه للراس، الرصاصة هذيك تذوب. كنا جويت القوايل ايا قول الله يربح نروحوا. اي رحنا تمشينا هكذا حقنا للجنان، والجنان هذاك واش فيه؟ فيه سور قد منه، سور تاع غوانتانامو يبقى قصير عليه، السيد مطلع 70 متر في السماء، تقول راح يصدموا له الفراطس ثما. ايا بعثنا قراده جبنا السلوم، قراده جاب السلوم، تكينا السلوم، طلعت انا الاول، قلت لهم جماعة اللي يطلع الاخر يطلع مع السلوم، يحطهم جاي منا باش الخرجه تجينا سهلة. طلعت انا امين الشيطان قراده طلع هو الاخر، تشوف قراده صوتا، قلت له هذا السلوم وين راه؟ يا حسرة، قال لي فات صوتي ونسيتو. قلت له كيف نخرجوا؟ قال لي ناكلوا ما بيرحمها ربي، ناكلوا ما بيرحمها ربي، وطلعت والحطه منين. المهم بدينا نحو في تشينا وانا ناكلو، نحي وكول نحي وكول نحي وكول، شبعنا. ويقول لك شبعتها من البدعة، كي الكرش شبعت العقل لازم يلعب. بدينا نضربوا بتشينا، نحو تشينا ونضربوا بها، تشينا ولات مبرزعه كاع في الارض، ولينا كاع فايحين تشينا، شغل حبه تشينا عقبه عليك. ايا قراده جبت sachet من جيبو وبدا يعمر في تشينا في ال sachet. قراده خمم في دارهم، كيف السيد ياكل الحرام وحده ما يوكل دارهم معاه باش يتلاقاو كاع في جهنم. انا نلعبوا بتشينا نضربوا حتى نشوفوا ال portail تفتح، وعمي الراشي double tête يشوف المتزاره في الجنان تاعو، تشينا هذه كاع مبرزعه في الارض وحنا نضربوا بتشينا. حبيبنا بلوكا وحنا بلوكينا، لاقينا كاع كيما انا راحتنا connexion، شوف غير راسو من فوق يسطع كضرب فيه شميسه، شوف veilleuse شاعله. والمشكل ما كاش وين تهرب، ما كاش وين تهرب، وين راح تهرب؟ سور تاع غونتانامو صاير داير وال portail موراه، وين راح تهرب له وين؟ الراشي double tête قبضاتو واحد la crise، بداو الرغاوي يخرجوا له، غلق ال portail مليح، فتح واحد ال chambre هكذا، جبد واحد القزوله فيها 7 متر في الطول، والقزوله خدم منها واحد الراس، تقول راسو سبحان الله، ويرفد القزوله هذاك ويقلع مورانا، يا ويجري يا ويجي، وحنا ندورو على الشجر، واحد هرب له من واحد هرب له من، وشحن عليا parce que انا اللي كنت سمين فيهم. قال هذا ساعة نقبضو هو الاول، ما على بالوش بلي انا صح سمين، بصح ما على بالوش بلي عندي قاري في باين في رجليا، ما على بالوش. ويقلع مورايا وانا نجري ونعيط يا ربي اسمح لي سلكوني، هو مورايا هكذا يجري، هو يقول لي رواح ويكفر، استغفر الله يا ربي، يكفر بربي اكثر واحد الكفريات، كنت خاف ربي يسخطونا نروح معاه في الجرة، تحكاش بلوكه من السماء نطيحوا طيحنا في زوج، يجري وانا هارب ويجري وانا هارب قريب يلحقني ويطاكليني من اللور. الغداره يا موراتا يا موراتا، وحشني وحنا نتسحبوا في زوج، انا طايح مازال يجري. ومن بعد راشد double tête لقى بلي انا ما فيهاش espoir، انسى يقبضني ويدور لي كرافه ال sachet، يدور يجري مور غراده، وغراده البهلول، انا jamais شفت واحد mongol كيما غراده، غراده هارب يجري وهو في ال sachet في يدو، ماشي يرمي ال sachet ويهرب، لا لا، راه في ال sachet ويجري، سلكوني سلكوني يا يما حنموت. والراشد double tête موراه بالكفريات ويلحق لعنده ويحكمه، ربي، ويطيح عليه بالضرب، قتلو بالضرب، زية ربي هذيك العصار معها، parce que لو كان ضربوا بها ثم يسمع ثلاث اسئلة، ثم ينزل عليه ملك الموت. دخل عليه بالسقالي gauche droite، يضرب في بركالي وقراده مقاردي على وجهه، نيمو بلوكم دور رافالو فيه، parce que مسكين قراده راه في اللعب. وامين الشيطان بلوك الاولى اللي تيراها باش يفيز على double tête، فيز على راس قراده ويضربوا بها للراس، زاد سهل المأمورية الراشد double tête، وقراده اغمي عليه، والراشد هذاك يتسحب فيه، شكون شوفوا ارواح عندي تقسموا كاع الضرب خير من يدي صاحبك وحده. امين الشيطان قالوا لك ليه خلينا بك نروحوا. امين قلت له ولا مسكين قراده وانا ماشي صاحبنا، قال لي normal قراده واش نديرو به؟ قال لي راهو زيادة فوق الارض، قال لي جاب بابا يتهنى منه، هو يسحب في قراده وحنا نرجمو فيه، ويجبد في قراده وحنا نرجمو بلا حجر نرجمو بلا حجر بلا حجر. دخلوا واحد شابه رق الباب. وبدينا حنتيرو على الباب بال bloc بالحجار نخبطوا فيها، ونسمعوا قراده عيل داخل اطلقني يا عمي والله ما نعاود، راك توجع فيا. عمي الرشيد دوبلتات يهضر واش هو يدير لك راده، علاه ما ضربوش قدامنا. وبدينا بالحجر فوق الباب ب les séries ونطردقوا الباب، ولقينا عمي الرشيد دوبلتات راكب فوق قراده، فاتح قاماطه يرفد واحد الشابه كانت ثما ويحط له بيها على الراس، اغمي عليه officiel يكون بعثو يتحاسب. رفدنا قراده لبسنا له حوايجو وديناه. صدقوني يا قراده ما يقدرش يمشي، ما بيش كاع وصرالو يا ترى كيف ضربو. حنا رافدينو وقاعد يقول ادوني سبيطار ادوني سبيطار راح نموت. امين شيطان قال لي ما ندو لا للسبيطار لا والو، قال لي ندو ال pharmacie نشرو له حبوب منع الحمل والسلام عليكم.